سلام حبيبات قلبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ما تنسوش تصلوا على حبيبنا المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا خياتي، اليوم جبت لكم هذا ال bracelet، هذا ال gourmette راح نديروها بطريقة سهلة. ما عليكم غير تتبعوا الفيديو الاخير تشوفوا الطريقة تاعو كيفاش درناه. هكذا تحبي ديريها كهدية ولا حبيتي ديريها ليك، ما عليك تشوفي غير الفيديو. même اللي حابة ديرو كمشروع ما عليها غير تشوف الفيديو الاخير تشوف الطريقة تاعو كيفاش درناه. هكذا اللي حابة ديرو كمشروع ما عليها غير تحسب شحال سقى من هاد الدوزان، تزيد حق يديها هكذاك وتلقى ثمن البيع اللي حابة ديرو كمشروع. اللي حابة ديرو ليها ما عليها غير تشوف الفيديو كيفاش درناه. شوفوا خياتي، راح نديرو هذا ال bracelet. شوفوا خياتي، اللي حابة تكمل ديرو complet، دير السلسلة تاعها، ما عليها دير نفس الطريقة كيما راح نديرو ال gourmette، نديرو السلسلة باش هكذاك تكون une parure complète. واش نحتاجو؟ نحتاجو الخرزات هادوك، الكريستال هذاك كريستال حر، ونسحقو اللويزا، ونسحقو خيط élastiqué ولا خيط الصناره. شوفوا خياتي، ونسحقو ال cache-nœud وال fermoir. شوفوا اللون اللي حبيتو ديرو، انا خيرت هذا اللون في ال orange، وانتم الالوان اللي حبيتو ديروها ديروها. اول حاجة واش نديرو؟ نحكمو الخيط هذا élastiqué تاعنا، نقطعو قطعه طويلة شوية بلا قياس، المهم ديرو قطعه تكون طويلة. نحكمو 4 les boules ندخلوهم، ومن بعد نحكمو boule وحده، نعاودو ندخلو الخيط تاعنا sens contraire باش نشكلو رباعية تاعنا، زهره رباعية. normalement الصورة راهي موضحة. نعاودو ندخل الخيط في خرزة، في كريستاله وحده باش نشكلو الرباعية تاعنا، كما يقولوا الزهرة الرباعية. ومن بعد واش نديرو؟ نحكمو خيط واحد نديرو زوج les boules، ومن بعد خيط deuxième نديرو boule وحده، ومن بعد الخيط اللي فيها boule وحده ندخلوها في الخرزه، في هذوك الزوج خرزات اللي درناهم، نحكمو خرزة وحده ونديروها نخرجوها منها باش نزيدو نشكلو هديه ورده رباعية، زهره رباعية ثلاثية كما يقولوا. نديرو 4 ومن بعد 3 باش نتشكل تاعنا ورده قدام ورده. بنفس الطريقة خيط واحد نديرو زوج، وخيط واحد نديرو وحده، ومن بعد الخيط اللي درنا فيها وحده نعاودو ندخلوها في الخيط اللي درناه في ال deuxième بهذا الشكل بال sens contraire باش نشكلو هكذا. normalement راكو فهمتوني، normalement بلا ما نشرح الفيديو ويشرح نفسه شغل، même ولا ما فهمتوش الهضرة تاعي واش راني نقول، normalement الفيديو راهو واضح. شوفوا خياتي، ولا ما فهمتوش عاودوا دنوا الفيديو ومشيوه بالعقل وتفهموا. ومن بعد نديرو نكمل انا ال gourmette تاعي بنفس الطريقة، ونقيس على حسب اليد تاعي، على حسب الحجم تاع اليد. كي نكملوها كامل ال bracelet نديرو زوج عقدات هكذا باش نضمنوا ال bracelet تاعنا ما يتحلش. ومن بعد نحكموا ال cache-nœud ندخلوه في هذوك الزوج خيوط، ومن بعد نديرو ال boule écrasée تاعنا. ومن بعد نحكمو pince ونكرازيو هذيك ال boule écrasée. هكذا باش تشد لنا مليح. même خياتي ولا ما عندكمش ال cache-nœud هادو، تقدري ديري العقدة تاعك normal، تعقدي زوج عقدات 3، ومن بعد ديري l'anneau تاعك تلصقي فيه. من بعد نزير مليح ال cache-nœud، ومن بعد بنفس الطريقة من الجهة الاخرى ندخل l'anneau تاعي في الخيط هكذايا، ومن بعد ندير ال fermoir تاعي. هذاك l'anneau اللي دخلناه نديرو ال fermoir بهذه الطريقة، ومن بعد نزير. شوفوا خياتي كي تكونوا تخدموا في هذه الخدمة زيروا بك الخدمة تاعكم مليح باش هذاك l'anneau باش ما يتحللكمش. même ولا ما عندكمش les pinces هادوما تقدري بيديك يتزيروا. même ولا عندك pince واحد تقدري تزيريهم مليح بهذا الشكل. شفتوا خياتي؟ ومن بعد جهة في هذيك اللي درنا ال cache-nœud نزيدو ندخلو l'anneau ونزيرو. شفتوا خياتي؟ ها هي هكذا simple خرج روعه ما شاء الله. كما قلت لكم في بداية الفيديو الالوان نتوما ولا choix تاعكم، اللون اللي حبيتي ديريه ديريه. شوفوا كما قلت لكم في بداية الفيديو حبيباتي، تحبي ديري تكملي ديري السلسلة تاعها. شوفوا خياتي بنفس الطريقة تقدروا ديروا السلسلة كما درنا ال bracelet نفس الطريقة. المهم طولوا بك في الحجم تاع السلسلة تاعكم، ديروا على حساب le tour تاع الرقبة. ومن بعد واش نديروا حبيباتي؟ نحكموا المنتصف ونديروا l'anneau باش نلصقوا هذيك اللويزه، ومن بعد نزيرو مليح. شتو خياتي طريقه جد سهلة. هكذا تحبي ديريها ليك للمناسبات، تحبي ديريها même تحبي ديريها هكذا كهدية، تقدري ديريها هديه هكذا، هديه ما شاء الله. ديريها هكذا اللي يكون عزيز عليك ديريها له، ولا تخدميها انت تحبي ديريها كمشروع. ما عليك كيما قلت لكم تحسبوا ثمن المشتريات تاعكم شحال سقاموا لكم الدوزان، تضربوهم في 2 ولا تزيدوا حق يديكم، هكذاك تلقاو ثمن البيع. نقدر نقول لكم هذه الفكرة. ومن بعد واش نديرو؟ نحكموا المسمار، نحكموا بوله تاع الكريستال وندخلوا هذيك العقاشه في الاخر ونلويوها كما راهي موضحة في الصورة. نديروا المسمار ومن بعد نديروا الكريستال ونلويوها هكذايا بال pince. هادوما باش نزيدو نعلقوهم في ال bracelet. ومن بعد نحكموا l'anneau تاعنا، نحكموا نحسبوا 5 كريستال باش نديرو l'anneau تاعنا هكذاك باش نزيدو نعلقو هذوك العقاش اللي خدمناهم. نحسبوا 5، ديروا نفس المسافة كيما خلينا من هذه الجهة نخليو من الجهة الاخرى باش نديرو هذاك l'anneau. شوفوا انا كل ما نجي راح نديرو يطيح ليه. ومن بعد نزيدو نلصقو هذوك الخرزه. شوفوا خياتي والله هذاك النهار اللي كنت نصور فيه كنت عيانه بزاف، mais قلت باللي كي عندي شحال ما حطيت لكمش، قلت والله غير نخدم لكم. وشتو كيفاش خدمت لكم، وريت لكم كلش بالتدقيق، ما خبيت عليكم حتى حاجة. شتو خياتي ما نكون عيانه وهكذاك نلبي لكم الرغبات تاعكم ونوري لكم كل حاجة من قلبي. شتو خياتي كيفاش خرجت ما شاء الله، خرجت روعه. هكذا تقدري كيما قلت لكم تزيدوا ديروا لها السلسلة تاعها تخرج une parure complète، وتزيدوا ديروا لها المناكش تخرج تحفة. شوفوا خياتي ولا حبيتوا نزيد نكمل ندير لكم السلسلة تاعها، ما عليكم غير تكتبوا لي في التعليقات وان شاء الله نلبي لكم الرغبات تاعكم. نتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم حبيبات قلبي، ما تنسونيش في les j'aime و abonnez وبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم وحبابكم هكذاك باش تعم الفائدة، باش يلحق اكبر عدد ممكن ان شاء الله. نخليكم في رعاية الله وحفظه، مع الف سلامه حبيبات قلبي.